طيب يلا بالنسبه للكيمياء العضويه قلنا اول حاجه تقسيم المركبات الكيميائيه، قلنا لمركبات شنو عضويه، قالوا مركبات معادن. مركبات عضويه ومركبات شنو معادن. قلنا مركبات المعادن زي شنو؟ زي مركبات شنو يا شباب؟ مركبات المعادن زي مركبات شنو؟ الذهب الذهب، والفضة والنحاس. فضه، الذهب النحاس، الالومنيوم، الكالسيوم. والثاني قالوا سماها مركبات عضويه. قالوا مركبات المعادن دي عرفناها، المركبات العضويه دي شنو؟ فبدا جاء عالم اسمه بريزليوز، اسمه بريزل عايز اسمه بريزليوز. بريزليوز ده شنو؟ قام عرف المركبات العضويه، قال هي المركبات شنو يا جماعه؟ اللي بتتكون وين؟ داخل أجسام الكائنات داخل الحية. اجسام الكائنات الحيه بما يسمى بالقوى الحيويه. وقلنا القوى الحيويه هي قدره انسجه الكائنات الحيه على تكوين المركبات العضويه. وقال انه المركبات العضويه لا يمكن تحضيرها في شنو؟ في المعمل، تتكون فقط داخل اجسام الكائنات الحيه. فبريزيروس قال المركبات العضويه تتكون وين؟ تتكون داخل أجسام الكائنات فقط الحية. داخل شنو؟ تتكون فقط داخل اجسام الكائنات الحيه، اللي هي عن طريق ما يسمى، قلنا بنظريه اسمها القوى مالها القوى الحيويه. ولا يمكن تحضيرها في شنو؟ ولا يمكن تحضيرها في شنو؟ في المعمل، ولا يمكن تحضيرها في المعمل. ده اول تعريف للمركبات العضويه اللي هو ذكره منه بريزليوس. الى انه جاء عالم ثاني اسمه فريدريش فوهلر. فريدريش فوهلر. وفريدريش فوهلر ده حضر اول مركب قلنا عضوي في المعمل من ماده غير عضويه، اللي هو اسمه فريدريش فوهلر. فوهلر ده عمل شنو قلنا يا جماعه؟ حضر شنو؟ مركب اليوريا. مركب حضر اليوريا. اول مركب عضوي في مركب المعمل اليوريا. من ماده غير عضويه. حضر شنو يا جماعه؟ اليوريا. اليوريا. اليوريا، عن طريق تسخين سيانات الامونيوم. ففولر هنا حضر اول مركب عضوي في المعمل، اول مركب عضوي في المعمل، اللي هو ضحت فكره شنو؟ ضحت فكره القوى الحيويه. ضحتها يعني شنو يا جماعه؟ يعني نسفها. لانه هناك قالوا انه المركبات العضويه ما لا تتكون الا داخل اجسام داخل. الكائنات الحيه ولا يمكن تحضيرها في المعمل. فحضر اول مركب عضوي في المعمل اللي هو بذلك ضحت شنو؟ ضحت فكره شنو؟ فكره القوى الحيويه. ضحت فكره القوى الحيويه. القوى الحيويه صاحبها منو يا جماعه؟ صاحب نظريه القوى بيرزنيوس. الحيويه منو؟ بريوس. بريزليوس، ايوه. اللي هو ده هنا عمل شنو؟ اللي هو حضر اليوريا. حضر اليوريا. اليوريا دي اللي هي بتتكون في شنو؟ بتتكون في بول الثدييات، بتتكون في بول الثدييات اصلا، ومن ضمنها الانسان طبعا. تكون في بول شنو؟ الثدييات. حضرها من شنو؟ عن طريق تسخين ماده اسمها سيانات الامونيوم، عن طريق تسخين سيانات الامونيوم، سيانات الامونيوم. وقالوا برضو المساله تمت مالها صدفه. هو اللي اكتشف الجاذبيه منو يا جماعه؟ اللي اكتشف الجاذبيه نيوتن. منو؟ نيوتن. نيوتن. كيف؟ وقعت تفاحة. عن طريق ايوه، التفاح. سقطت عليه تفاحه. طيب بس احنا لو سقطت علينا تفاحه بنعمل شنو؟ بناكلها. بناكلها، ايوه، بنخلص.
عشان كده يا جماعه مرات احنا لما نقول الزول ده اكتشف الحاجه دي صدفه بنكون ظلمناه. ليه؟ في الكتاب بتاع احياء سنه اولى في عباره حلوه جدا، بيقول لك انه الصدفه لا تخدم الا ذوي العقول المهيئه. يعني الصدفه ما بتخدم اي زول الا زول ربنا مهيئه لشنو؟ للعلم. وكثير مننا جاته فرص وندم عليها، صح ولا لا؟ حتى في حياتنا العاديه دي يقول لك والله الحاجه دي انا قبل كده جاتني وما استغليتها او ما كنت عارف كده او كده. فالمهم من الظلم بمكان انه نقول الاشياء دي تم اكتشافها ما لا صدفه، لانه انا مثلا زي التفاحه دي اذا وقع الزول بياكلها وخلاص، لكن هو لا، بدا يفكر ليه التفاحه دي ما مشت ليه فوق. فهنا برضو في الموضوع حقنا اللي هو منه فريدريش فوهلر ده كان بيسخن في ماده اسمها سيانات الامونيوم. الامونيوم اللي هو NH4، سيانات الامونيوم صيغتها NH4OCN. فكان بيسخن فيها المادة العايزة، ما قام كشحها وقال لا انا دي ما الحاجه الدايره، لا الحاجه اللي نتجت له دي قام عمل لها شنو؟ عمل لها تحليل، لقاها هي شنو؟ هي نفس اليوريا اللي بتتكون في بول الثدييات. ف NH4OCN اداها حراره، ادته الماده بتاعت اليوريا. الماده بتاعت اليوريا سي دبل بوند او او سي رابطتين او، وهنا NH2 و NH2 بالمناسبه مجموعه بسموها مجموعه امين. NH2 يبقى ممكن يطلبوا مننا شنو؟ معادله تحضير اول مركب عضوي في المعمل، او يطلب مننا اول مركب عضوي في المعمل، او صيغه اول مركب عضوي تم تحضيره في المعمل. دي هنا اسمها شنو يا جماعه؟ دي صيانات شنو؟ صيانات الأمونيوم. صيانات الامونيوم. طيب واليوريا وينها؟ اللي هي البيناكل على اليمين دي، NH2. صيانات الامونيوم. وديك بهناك دي شنو؟ دي اليوريا. فدي معادله تحضير اول مركب عضوي في شنو؟ في المعمل، اللي هو اليوريا، اللي هو اليوريان. ودائما الدكتور لما يجي يكتب لك ما الزول لما يمشي الدكتور ما طوال بيقول له عندك كده، بيقول له داير فحص بتاع بول بتاع دم غيره. فلما يكون داير عينه بتاع بول بيكتب يوريان، اللي هي دي اليوريا ذاتها اللي احنا قاصدينها. طيب يلا بعد ده مشوا، والكلام ده يا جماعه ما تم بين يوم وليله، لا لا. الفكره بتاعت بريزوليوس اخذت زمن كبير جدا والناس شغالين بيها الى انه جا فوهلر ده. يلا بعد ذاك بدوا يفتشوا لتعريف للمركبات ياتا العضويه، بدوا يفتشوا تعريف للمركبات ياتا العضويه. فناس الايوباك انتوا اتحاد الكوره اسمه شنو بتعرفوه يا بنات؟ انتوا اتحاد الكوره اسمه شنو؟ الاتحاد العالمي للكوره اسمه الفيفا. طيب اوبك قاصدين بها شنو اوبك؟ اوبك منظمه الاوبك اللي هو الدول المنتجه والمصدره للبترول. ايوه، والناس اللي بيشوفوا الكوره برضو نادي برشلونه ده كان مكتوب على فانيلته كده في النص فيها يونيسيف. يونيسيف شنو؟ منظمة الصحة. منظمه بتاعت ايوه اللي هو بتاعت رعايه الطفوله. طيب يلا شنو؟ احنا عندنا برضو اتحاد اسمه الايوباك اللي هو انترناشونال يونيون بيور ابليكيشن كيمستري، اللي هو الاتحاد العالمي للكيمياء البحته والتطبيقيه، اللي هو ده مناط به تعريفات الكيمياء واكتشافات الكيمياء وتسميات الكيمياء، وبمر علينا كثير اللي هو المساله بتاعت ايوباك. تمام؟ فقاموا عرفوا هنا شنو؟ عرفوا المركبات العضويه. المركبات العضويه، قال المركبات العضويه دي عرفها بانها شنو؟ المركبات العضويه قالوا هي مركبات بيدخل فيها عنصري الكربون والهيدروجين وعناصر اخرى احيانا. في ناس بيقولوا مركبات الكربون،
الكيمياء العضويه كيمياء بتدرس مركبات الكربون. لكن هل اي مركب فيه كربون هو مركب عضوي؟ بنقول لا. في مركبات احنا بنعطيها بعد شويه هي مركبات بيدخل فيها الكربون ولكن لا تعتبر مركبات ما لا عضويه. فالمركبات العضويه نتكلم عن انها بيدخل فيها الكربون والهيدروجين وعناصر اخرى ما لا احيانا. يعني بيكون فيها كربون شنو وهيدروجين. لو فيها عنصر اخر اوكي، ما فيها اوكي. عشان كده من التعريف ده بعد شويه احنا بنلقى انه المركبات العضويه بتتقسم لشنو؟ لاثنين، لهيدروكربونات ومشتقات. الهيدروكربونات فيها الكربون والهيدروجين فقط، اما المشتقات فيها كربون وهيدروجين ولازم يكون فيها عناصر ما لا اخرى. كده خلونا نكتب التعريفات الثلاثه ديل. نكتب تعريف المركبات العضويه وتعريف الاقسام حقتها، وبعد ذاك نجي نعرف الكيمياء العضويه. فالمركبات العضويه قلنا يدخل في تكوين شنو؟ ايوه يدخل في تكوين شنو يا الهيدروجين شباب؟ والكربون يدخل في وعناصر أخرى تكوينها أحيانا. عنصري شنو؟ الكربون والهيدروجين طبعا عناصر أخرى. الكربون شنو؟ والهيدروجين. كفايه ولا زياد نزيد؟ عناصر أخرى أحيانا. الكربون والهيدروجين وعناصر اخرى شنو؟ أحيانا. عناصر اخرى احيانا. ايوه عناصر اخرى احيانا. عناصر اخرى احيانا. لو فيها اوكي، لو ما فيها اوكي. وعناصر اخرى ما لا احيانا. يبقى هنا فيها كربون وهيدروجين بيسموها هيدروكربونات. يبقى نقول وتقسم الى، وتقسم الى، وتقسم وتقسم الى واحد هيدروكربونات، واحد شنو؟ هيدروكربونات، واثنين مشتقات هيدروكربونات. واحد هيدروكربونات، اثنين مشتقات هيدروكربونات او مشتقات هيدروكربونيه. يلا ده واحد واثنين دي الاقسام حقتها. يلا نجي نعرف نقول قاصدين شنو بالهيدروكربونات وقاصدين شنو بالمشتقات حقت الهيدروكربونات. نجي اول واحد نتكلم عن شنو؟ نقول الهيدروكربونات. الهيدروكربونات بيتكون من شنو؟ الكربون والهيدروجين فقط. الكربون كربون شنو؟ والهيدروجين وهيدروجين ماله؟ لازم نقول فقط. الهيدروكربونات يدخل في تكوينه شنو؟ الكربون والهيدروجين الكربون فقط. والهيدروجين فقط. ايوه يدخل في تكوينها، يدخل في تكوينها عنصري الكربون شنو؟ والهيدروجين فقط. والهيدروجين فقط. الكربون والهيدروجين فقط. طيب والمشتقات؟ الكربون والهيدروجين وعناصر أخرى أحيانا. برضو احيانا. في المشتقات ما في عناصر كلمه أخرى. احيانا. في المشتقات يا جماعه ما في كلمه شنو احيانا. المشتقات لازم يكون في كربون وهيدروجين وعنصر شنو اخر. اتفقنا؟ آخر. أيوه. يبقى مشتقات هيدروكربونيه ومشتقات هيدروكربونات. يبقى دي بيدخل فيها شنو؟ بيدخل فيها الكربون الكربون والهيدروجين والهيدروجين وعنصر آخر. ما بكتب كلمة أحيانا هنا. يدخل في تكوينها، يدخل في تكوينها عنصري شنو؟ الكربون الكربون والهيدروجين والهيدروجين وعناصر أخرى. وعناصر أخرى. طيب الفرق حقها شنو من تعريف المركبات العضوية؟ هناك أحيانا وهنا لازم يكون هناك أحيانا في تدخل كلمة عناصر شنو؟ أخرى. أحيانا.
هنا أكيد. ايوه هنا اكيد لازم يكون في عنصر ماله اخر. يلا بعد ذاك احنا دايرين نعرف حاجه اسمها الكيمياء العضويه. الكيمياء شنو؟ العضويه. كيف نعرف ان الكيمياء العضويه؟ الكيمياء العضويه لو عايز اعرفها بقول شنو؟ هي دراسة الهيدروكربونات ومشتقاتها. تمام، هي دراسه الهيدروكربونات شنو ومشتقاتها. هي دراسه الهيدروكربونات شنو ومشتقاتها. دراسه الهيدروكربونات. الهيدروكربونات ومشتقاتها. دراسة الهيدروكربونات شنو ومشتقاتها. فخلونا نراجع كلامنا تاني. قلنا بريزاريوس عرف المركبات العضوية، قال بتتكون داخل أجسام الكائنات الحية فقط ولا يمكن تحضيرها في المعمل عن طريق ما يسمى بالقوى الحيوية، إلى أنه جاء فريدريش فوهلر حضر أول مركب عضوي في المعمل اللي هو اليوريا. كيف؟ عن طريق تسخين مادة اسمها صيانات الأمونيوم. دي معادلة تحضير أول مركب عضوي في المعمل. ده تعريف المركبات العضوية ودي الأقسام حقتها، وده تعريف الكيمياء العضوية دراسة الهيدروكربونات ومشتقاتها. لحد هنا كويس؟ أيوة. أيوة. كده صوروا ده. طيب صوروا ده، صوروه ورسلوه. خلاص أيوة. أيوة. صورته. أيوة صار. امسح يعني. أيوة أمسح. طب تمام. طيب يلا بعد ذاك احنا هسه الان شغالين في مركبات ياتا العضويه. ذكروا انه هذه المركبات العضويه عندها خواص خاصه بها. خواص مالها خاصه بها. في احنا بنتكلم الان عن خواص المركبات العضويه بعد ما عرفنا ان فيها الكربون والهيدروجين. طيب الكربون يعتبر شنو؟ لا فلز، والهيدروجين لا فلز، رغم عن انه الهيدروجين بيوجد في المجموعه الاولى، لكن ليه ما بمثل الفلز؟ الهيدروجين موجود في المجموعه الاولى لكن ما بمثل فلز، ليه؟ هو غاز. لانه شنو؟ هو غاز. يس فيري جود. لانه غاز وما في فلز يوجد في الحاله ياتا الغازيه. الغاز. فالهيدروجين والكربون الاثنين لا فلزات، لذلك المركب اللي بيتكون منه هو مركب شنو؟ اسهامي. مركب شنو؟ اسهامي. فاول خواص المركبات العضويه بنقول هي مركبات مالها اسهاميه. يعني شنو اسهاميه؟ عكس شنو؟ عكس الاسهاميه مركبات شنو؟ قلنا لا فلز مع لا فلز بيدينا مركب اسهامي. طيب فلز زائد لا فلز بيدينا مركب شنو؟ أيوني. أيوة. ايوني. ايوه. فهي دائما انا ملح الطعام مركب ايوني ولا اسهامي ملح الطعام؟ أيوني. ايوني. يبقى هنا خواصها انا قاعد اقول للطلاب الزول لما يجي يتكلم عن خواص المركبات العضويه يحاول يتذكر شنو؟ يتذكر ملح الطعام. يبقى نقول هنا خواص المركبات العضويه. خواص المركبات العضويه اول حاجه قلنا هي مركبات ما لها اسهاميه. طيب ملح الطعام بيذوب في المويه ولا ما بيذوب؟ لا يذوب. لا ملح الطعام ما بيذوب. لا بذوب. يبقى المركبات العضويه بتذوب ولا ما بتذوب؟ بيدوب. لا يذوب. عكس ملح الطعام يا لا. الخواص لا تذوب في الماء. يبقى اول حاجه نقول هي مركبات ما لا مركبات اسهاميه. مركبات ما لا اسهاميه. وما لا تذوب في شنو؟ لا تذوب في الماء. في الماء. طيب احنا عندنا قاعده كيميائيه بتقول المذيبات تذيب اشباهها. المذيبات تذيب شنو؟ اشباهها. يبقى لا هي ما بتذوب في المويه لانها مركبات غير قطبيه، والمويه ما مركب شنو قطبي. لا تذوب في الماء ولكن تذوب في المذيبات العضويه. المذيبات العضويه دي زي شنو؟ زي الكحول مثلا، وفي حاجه اسمها البنزين. ايثر.
احنا بنقول الكحول، الكحول بتعرفوه؟ الكحول بيستخدموه في أيوة. شنو؟ أيوة. في العطور. تعقيم. العطور، ايوه، المعقمات. وبرضه الناس كان قالوا الخمر هاي يلقى لا تذوب في شنو؟ في الماء، تذوب في المذيبات يا تا، تذوب. العضوية. ايوه، تذوب في المذيبات، تذوب في المذيبات العضويه، تذوب في المذيبات، تذوب في المذيبات العضويه. المذيبات العضويه دي ذاتها زي شنو قلنا؟ مثل شنو؟ الكحول والايثر. الكحول. مثل الكحول بنزين. شنو؟ والايثر. الايثرات دي برضه مركبات عضويه احنا حنجيها ان شاء الله. طيب. طيب. طيب، تاني من خواصها شنو؟ درجة حرارة غليانة من سهارة مالها منخفضة. درجة حرارة غليانة من سهارة منخفضة، ورديئة محاليلها رديئة التوصيل لشنو؟ للكهرباء. محلول ملح الطعام طبعا بيوصل الكهرباء، فبنقول انها مالها درجة حرارة غليانة من درجة حرارة انصهارها وغليانها مالها منخفضة. ملح الطعام بيغلي في درجة حرارة عالية ولا منخفضة؟ ملح الطعام عالية. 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 عشان كده يا جماعة دائما الناس لما يجي يطبخوا لحوم حمراء بيضيفوا الملح 200 بعد ما اللحمة في تنضج. النهاية. ايوه. اما في اللحوم البيضاء بضيفوه في الاول عشان ما تتفتت. طيب، وقلنا محاليل مالها ومصاهير رديئة التوصيل الكهرباء، رديئة التوصيل، نقول الحرارة والكهرباء. لو لقيتكم كده برضه زي الحرارة وشنو؟ والكهرباء. تمام؟ طيب، الإضافة لكده مركبات كثيرة العدد، مركبات مالها كثيرة العدد مقارنة بالمركبات ياتا الغير عضوية. قالوا المركب الغير عضوي قصاده بيكون في كم؟ 20 مركب عضوي. بيسألونا بيقولوا لنا ليه المركبات العضوية كثيرة العدد؟ كثيرة العدد يا جماعة لأنه ذرة الكربون موقعها في الجدول الدوري اللي هو بتوجد، اللي هو الكربون هو 6 بتوزع 2 كم؟ 2 4. فذرة الكربون ممكن تكون عدد كبير من الروابط، أحادية أو ثنائية أو ثلاثية. وكذلك في حاجة اسمها ظاهرة التماكن، ودي بتخلي المركبات العضوية مالها كثيرة العدد. ظاهرة التماكن اللي هو تشابه مركبين أو أكثر في الصيغة الجزيئية واختلافه في الصيغة البنائية. احنا بنكتب الكلام ده وبعدين بنشرحه شنو؟ بتفاصيله، لكن هسه بنكتبه بتعليلاته. فبنقول شنو؟ كثيرة العدد، كثيرة العدد. لو قالوا لي نقول شنو؟ لموقع الكربون، لموقع الكربون في الجدول الدوري، في الجدول الدوري، وتكافؤ الرباعي، وتكافؤه الرباعي يمكن من تكوين عدد كبير من الروابط، يمكنه من تكوين عدد كبير، من تكوين عدد كبير من الروابط. وقلنا شنو؟ وجود ظاهرة التماكب، وجود ظاهرة التماكب. طيب، الإضافة لكده المركبات العضوية سهلة التطاير. سهلة شنو؟ سهلة التطاير. يعني ايش سهلة التطاير؟ يعني ممكن تتحول في درجة الحرارة العادية لحالة ما لا الغازية. طيب، وتفاعلاتها ما لا بطيئة وقد لا تكتمل.
لذلك تتأثر بالعوامل المساعدة. تفاعلاتها ما لا تفاعلاتها بطيئة وقد لا تكتمل. وقد شنو؟ لا تكتمل. قد لا تكتمل. وتتأثر بالعوامل المساعدة. تتأثر بالعوامل المساعدة ويسموها العوامل الحفازة. إضافة لكده هي مركبات توجد في شكل جزيئات مستغلة. توجد في شكل جزيئات ما لا في شكل جزيئات مستغلة. ليه؟ لأن القوة الرابطة بين ذرات الكربون مع بعضها البعض جزيئات ما لا مستغلة. قلنا ليه؟ لأن قوة الرابطة بين ذرات الكربون يعني هسه بنات النوابغ لو عملوا لهم مسابقة مع مدرسة ثانية لو كانت علاقاتهم مع بعض كويسة بيكونوا قاعدين مع بعض، لكن لو كانت علاقاتهم مع بعض تعبانة أي واحد يشوف صحباته في المدرسة الثانية. يلا أنا داير أرقمهم وعايزين نكتب. عايزين نكتب عشان شنو؟ عشان البث حقنا ما يكمل. دي خلاص المركات. صوروها يا شباب، صوروها. صوروا يا شباب، صوروا دي ورسلوها في الجروب. تمام؟ تمام. صورتوها أيوة. ورسلتوها. دقيقة. صورتوا يعني لأنه البث ده قرب أيوة. ينتهي. باقي وأنا دقيقة. طيب صورتوها خلاص. يلا